انا غنعاود لكم قصة دغيا دغيا باش تنعسوا مشى الحال. كان يا ما كان في قديم الزمان، كانت واحد البنيته زوينة ومؤدبه ونظيفه. ماشي انتي. مريم بيان. ماشي بيان، ماشي مريم. ما تنعرفوهاش هاد البنت، ما تنعرفوهاش، ما تنعرفوهاش، ما تنعرفوهاش. مريم. سميتها مريم. سميتها مريم، عايشه مع عائلتها الصغيره، عايشه مع باباها وماماها وخوها، فرحانين. وبنت اختها. ما عندهاش اختها. هو علاش عائلتها صغيرة؟ زعما عائلتها الصغيرة هي ماما باها وباباها وخوتها، هي عائلتها الصغيره. ايوا وكانت تتقرا من طبيعة الحال بحال كاع التلاميذ. مستوى الاول، كتقرا في المستوى الاول. عاد دخلات. عاد دخلات. ايوا كانت كتوجد راسها باش تمشي l'école. ما عرفناش شنو سميت استاذتها. هاي باش تمشي l'école وجدات حوايجها وعطاتها ماماها ال goûter ديالها. شنو دات؟ شنو دات؟ في ال goûter. في ال goûter. دابا نتوما ما باغينش تسمعوا القصة ياك؟ ما باغينش تسمعوا القصه. كنهضرش بزاف باش نسمع لها. اصلا القصة سالات صافي، دات ال goûter ديالها ومشات للمدرسة فرحانة، صافي سالات القصه. القصة اللي عاودتي لنا هذيك البنت سميتها زينة ماشي مريم. هادي.